استحيل اعمل زوقه. حرية شباب مثل ما كاينش. ولا كاين واش كاين يشتغل ايش؟ واش كاين يشتغل ايش؟ نقول للناس يلا واش كاين حضرة التجول نعرفوه؟ ما تحملوش عليا صاحبي. راك كاتشي سميتو راكم كتحملو مسؤولية. اللي كينادو بها كتحملو مسؤولية صاحبي. المغرب الجديد. شكرا على المغرب الجديد. لا نملك الا الحناجر، لا نملك الا الحناجر. يلا قولة الشعب. يلا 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 يلا